السلام عليكم، شلونكم مشتركين قناة مربي الأغنام؟ اليوم مسكنا هذا الصغير القط بين الحلال. شفنا هذا الصغير فقط، ما شفنا واحد ثاني يم أمه. المهم كان عطشان، مسكناه قبل شوية، هم انطينا ماي، جاي ننطي الماي مرة ثانية، خليه يشبع ماي ونروح نهده يم أمه بمكان اللي مسكناه، لأن إذا ما هدينا بمكان ثاني يمكن أمه ما يشوفه يموت من الجوع ومن العطش. وهذا مكان اللي مسكناه يم الحلال قريب من العربانة، مسكنا بهذا المنطقة. هسه راح أهده، إذا إجا أمه على هذا المكان راح يناديه يروح يمه. شوف ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظه.